في جبر الخواطر مفهوم وقصتين. دايما بنقول جبر الخواطر على الله، لان احنا عارفين من جوانا ان هو ارحم بينا من نفسنا. وكأن في مسألة جبر الخواطر وكسرها، العادي ان اللي يتكسر خاطره يكون شوية اقل من اللي بيكسر الخاطر. يعني مثلا مفهوم ان الزوج هو اللي ممكن يكسر خاطر مراته، العكس شوية صعب، قليل بيحصل بس قليل. مفهوم ان الاب ممكن يكسر خاطر ابنه، العكس يحصل امتى؟ لما الاب يعجز ويبتدي يكون قليل الحيلة. مفهوم ان جبر الخواطر مسألة بتعتمد على الادراك الشخصي. في الوقت اللي انا بزعل فيه من حاجة بسيطة، هي بالنسبة لي ممكن تكسر بخاطري. لما بتكون بحكم تعاملاتك بتستخدم لغة معينة وحد من زمايلك مش بيفهم اللغة دي، هي مش بتاعته، مش شبهه، وانت تهزر معاه تقول له خد يلا وسط الناس، فتلاقيه يزعل وتلاقيه خد على خاطره. هو ما خدش على خاطره عشان الموضوع كبير، هو الموضوع في المطلق مش كبير، بس هو خد على خاطره عشان الموضوع عنده هو كبير. القصة الأولى، واحد من أعز أصدقائي ومن أحسن المديرين اللي اشتغلت معاهم في حياتي. حصل في مرة أنا وهو داخلين الشركة، كل واحد فينا معاه شنطة اللابتوب بتاعته، هو بيعمل حاجة مع الأمن فطلب مني إن أنا أمسك له الشنطة. الموضوع عادي جدا، أنا أخوه لدرجة إن هو دايما يقول لي أحمد أنا العيلة عندي في البيت، إخواته، مراته، أولاده، مامته، والده عارفيني بالاسم، وأنا تقريبا الشخص الوحيد اللي بره العيلة اللي هم عارفينه بالاسم. في حين ان احنا وقتها ما كناش قعدنا مع بعض زمن، يعني ما كناش مثلا كملنا سنه سنتين. طلب مني امسك الشنطه دقيقه، انا خدت الشنطه وحطيتها في الارض، انا مش بلاقي اي حاجه خالص. هو اتضايق وخد الشنطه وزعل مني ايام، وانا مش فاهم ايه اللي بيحصل، وعملته اتغيرت معايا لان هو متضايق مني، بس هو لسه بيتعامل كويس لان هو حد محترم. خد وهات في الكلام وعتاب، انا اللي بعاتبه، انا مش فاهم ايه اللي بيحصل. وهو وصل لي ان انا كسرت بخاطره. انا ما كنتش مدرك هو انا ازاي اكسر بخاطرك وانت مديري. والغريب في الموضوع ان عدى 10 سنين وانا مش مقتنع ان انا كسرت بخاطره. انا فهمت ان انا زعلته واعتذرت وقتها وخلاص بقينا حبايب الحمد لله، لكن من ايام قليله بس انا بدات فعلا ادرك قد ايه انا كسرت بخاطره. القصه الثانيه، جبر هو زميلي في الشغل، اشتغلت معاه سنين مش فاكر قد ايه. حد من الناس الجمال عنده 40 45 سنه، هو ربنا توفاه من اشهر. جبر بالنسبه لي كان واحد من العلامات في الشركه، في حين ان انا كنت بشتغل في شركه فيها 1000 واحد تقريبا، كنت بتعامل مع مئات منهم. كان هو دايما بالنسبه لي الوش البشوش، بشوفه انا شايف في عينيه هموم الدنيا، بس ابتسامته مش بتفارق وشه، وكانه كان اسم على مسمى. جبر ما كانش بيكسر بخاطر حد، جبر كان بيحمي الناس بتوعه مني لما انا كنت مديره ومديرهم، مش بيحميهم مني لان انا شرير، بس ما كانش بيكسر بخاطر حد قدامي. لما بيكون في مشكله وهو عارف ان انا هتضايق من المشكله دي، كان بيحتوي الناس بتوعه ويجي يتكلم معايا بالعشم اللي بيني وبينه، فالموضوع يعدي ونحل الموضوع بعدين، ربنا يرحمه. لما بفتكر قد ايه هو ممكن يكون جبر قلوب، خصوصا بقى لما يكون في مصنع وناس كتيره بتشتغل فيكونوا شايلين هموم الدنيا اصلا ومستنيين الحد اللي يطبطب عليهم بكلمه او بابتسامه او حتى بنظره حنينه. جبر كان الشخص ده. اكبروا يا جماعه خاطر بعض عشان احنا مش دايمين في الدنيا، وما تكسروش قلوب بعض، اكبروا بخاطر بعض قبل فوات الاوان.